ولك يخرب بيت بيتك شو مانك طاصص قدامك، ولك يخرب بيتك الله لا يوفقك، ولك روح شوف ابن عمتك كل يوم الثاني عم يكسر صحون ورا بعض، انت قاعد عم تكسر لي صحن واحد ومرعوب كمان؟ بي عليك، هي كانت تربايتي، ما هي كانت تربايتي، انت ايمت بدك تصير مثل ابن خالتك ها؟ ايمت؟ يلا كسر اكثر من صحن، يلا كسر. ايوه هيك بدي اياك. يلا صحتين وهنا. بدك تروح تكب الزبالة؟ ولك شلون بترضاها لحالك تروح تكب الزبالة انت وعندك اخ صغير قاعد بالبيت؟ ها شلون؟ بي عليك، ولك ما عندك لا جنس ضمير ولا احساس، ولك ما بتستحي على حالك ها؟ ابن خالتك، ابن خالتك ما غيره، ايه اخوه الصغير بيروح بكب الزبالة، مو هو بيروح بكب الزبالة، انت بدك تروح تكب الزبالة وعندك اخ صغير ها؟ ما كان عشمي فيك هيك يا ابني، ما كان عشمي فيك هيك. يلا روح، روح اعطي الزبالة لاخوك الصغير خليه هو يكبها، يلا. عم تأرجل؟ هات لشوف شو عم تأرجل. مسكين عم تأرجل مسكين. ولك ابن خالتك، ابن خالتك ها، ابن خالتك ما غيره قاعد عم يأرجل تفاحتين وانت هلا قاعد عم تأرجل مسكين. في عليه غير تفاحتين ما بتأرجل، عم تفهم؟ سيك يلا. قاعد عم تدرس؟ قاتل واحد بالبوبجي؟ قاتل واحد؟ لك يا عيب الشوم عليك، بي ما تستحي على حالك؟ لك ابن خالتك، ابن خالتك ما غيره عم يقتل 10 بعيون الشيطان، ولك كنت حامل فيك 9 شهور وتعذب فيك، اخر شي بتجي بتقتل واحد بالبوبجي. انا قلت لحالي هذا بس يكبر رح يقتل 10 20 واحد. ولك انت حمار بالدراسة، ولك بالاكل، ولك بالزبالة، حتى بالالعاب، في عليك. بسيك بسيك اقتل اكثر من واحد ولا؟ رح يوقف لي قلبي. قل اعوذ برب الفلق. لا كنت عم بحلم انا. امي! ايه ولا حمار؟ لساتك نايم لهلا؟ وقوم كب الزبالة. ولك يخرب بيتك، مين كاسر الصحون اللي هون؟ يا لهوي! والله لو اجيك نجوم الظهر والله. وليه؟